مرحبا، أيمن الكماند من دميت الشوف. بحلم بيك أنا بحلم بيك وبأشواقي مستنيك، بحلم بيك أنا بحلم بيك وبأشواقي مستنيك. أستاذ أيمن، جسدك حلو ولكن علينا أن نضاعف البنص في مكان ما، وشكلك وطولك والكاريزما جميلة جدا، ولكن علينا أداء الصوت، هناك نشاز في الطبقات الصوتية وفي بعض المسلات، عليك أن تغني من أنفك ومن الأذن. ها اسمع. حبيبي برشلوني يموت برشلونة. اسمع الطبقات، طبقة فا دييز فا بيمول، ولكن للأسف نتأسف صوتك عاطل جدا. رودريك حسن. حب اللي من عمري انا، حياتي عذاب حرمة الهنا. الهنا الهنا من بعدك لمين لمين الزهر بينحني. يعني شوف يا رودريك، صوتك كثير عالي اول شيء، ما عرف اذا بتوافقون الرأي. بعدين عم بتعرب كثير، ما بتحمل هلا تغني، وعم بتصنع اكثر من زوم يعني. بعدين هيك نوع من الاغاني ما بيطعم خبز يعني. بدنا نعتذر منك يا رودريك، مع انه اسمك حلو. روزاليندا. بتونس بيك وانت معايا، بتونس بيك وبلاقي في قربك دنيايا، بتونس بيك وانت معايا، بتونس بيك وبلاقي في قربك دنيايا. لما تقرب انا بتونس روزاليندا، شو بدي اقلك، كتير عجبتيني هيك وقفتك على المسرح، ستايلك لون شعرك كتير حلو عن جد. بدي اقلك شي، ما بدي اياكي تتأثري، ما بدي تعملي ديبرسيون، ما بدي تزعلي. صوتك يعني بده شغل، بس ستايلك كتير حلو، لوكك كتير حلو، كيف عم تأدي الغنية كتير حلو، صوتك مالي بده شوية شغل، ما بديك تزعلي بليز. ناتالي. انه شو هالمنظر يعني، جاي تغني بهيدا المنظر؟ سوري يعني انا ما قصدي شيء، بس انه ولو هو شكيلك شبرن في خيلك شي نفخه، مانك شايفه شفتك لوقه من عقلك بدك تنجحي بهالمنظر؟ حطي سكربيني بيجيك كعب عالي ولو. سوري يعني. لا مش معقول شو هالمنظر، مستوى متدني جدا، مستوى متجنن. لا ما تحملي لي حبك حرام، خلصنا. لا لا كارول طالع جيل صفر على الاخر، صفر ما خليك مثلنا، استحليت شوف وحيد ما كنت بس حرام ما نكون تفاهم. وهذا البنص، هذا الكرش، هذا البرميل ايمن اللي طلع في الاول. انا شخصيا بكل تواضع بقول انه ما بيجي مثل، لا انا مثلي تذكرنا.